السلام عليكم. كيف ما قلت لخويا، انا غادي نصاوب لخويا داك الزواقه في داك المجدول اللي كتشوفوا دابا. ها هو هاد الزواقه هادي اللي كتشوف، ندير واحد 3 تعصيبات وثلاثة هنايا هكا. هادي الضربة الاولى كتولي دير لها هكا عاوتاني هنايا هنا، ها مقلوب لتحت، ها عاوتاني تتولي دير لها. كتقبطهم من لهنايا، كتدخل من لهنا، كتعاود تدخل من لهنا. كتعاود تدخل من لهنايا، ها كما تتشوف، وكتبدا تعاود، كتبدا تعاود حتى تتعاود، ها كتبدا تجبد. هذه الاولى، احنا صوبنا الاولى. عاوتاني الاخرى حتى هي كذلك. عاوتاني كتبدا في النص، عاوتاني تدير كيف ما هكا كما العادة، تقبط هذه عاوتاني تدورها هكا، راه باينة مفهومه. حتى لما بانت لك شي مفهومه راه كاينه في واحد الفيديو اخر كنخدمها بوحدها. تدخل هنا، عاوتاني تتقبط هذا كتدخل هنا، راني تنشوف الطلبات ديالكم، غير يصبر بنادم عليا شي شوية وصافي. ملي تيكون عندي شي وقيت كنخرج. ها دابا هادو هنايا فين صعابت على بنادم، تيقول لك كيفاش تتجمع هذيك. ها هنايا هنا غادي نعقدوها هنا، ديما يكون معاك شاد شي واحد بشي بيره ولا. دابا غادي نقبطو هذه بحال هذيك الزواقه اللي غاديين وحده حدا وحده تقريبا بحالها، تفاهمنا؟ حيدو هذه، غتقبط هذه هكا ودير لها هكا بهاد الطريقة هذه، وكتجيب هذه لهنايا كدورها هنايا، كتولي تهبطها لهنا، كتعاود كتدخلها عاوتاني من لهنايا بهاد الطريقة هكا، عاوتاني تضرب هنا لتحت، هاد الجهة ساليناها. دابا غادي نخدمو الجهة الاخرى. حتى هي بحالها هاكا غادي نديرو. تنجيبو هادي لهنا كندوروه من هاد الجهة هادي كيف ما تتشوف، عاوتاني نطلعو من لهنايا. ها هي وجدات. شي دابا نتوما تتصعب عليكم غير في هاد الجموع، اما هادي راه مفهومه. ها شي ها هي تجمعات. دابا هنا غادي تقولوا لي كمل المجدول، المجدول هنا تيكمل. ها الا بغيتي تبقى غادي بهاد الزويويقات هادي وحده حدا وحده وحده حدا وحده، مرحبا. ما بغيتي شيء، هذا هو المجدول. هادو خدمته لك بتعصيبه رقيقه، ولا بغيتو تزيدوا تعرضوها ديروا تعصيبه غليظه. كتعقدوا هنايا عاوتاني، كتجيو لهاد البلاصة هادي وكتعقدوا هنايا. شي الزواقه كي خرجات هاي، كدير هنايا خيط داك المبروم، كابلي مبروم، كابلي هنا مبروم، كدير له شويشه وكدير هنا شويشه، وهكا الزواقه تتكون كملات. ساهله ولا بالنسبة لي انا اللي ساهله، حتى نتوما ان شاء الله غادي تكون عندكم ساهله. غير ديروا العزيمة والارادة. والسلام عليكم ورحمة الله، بشي فيديو اخر بمشيئة الله. تهلاو في راسكم، وانا كيف ما قلت لكم الطلبات ديالكم راني تنشوفهم، غير صبروا عليا. المهم راه توصل النوبة ديالك. السلام عليكم. السلام عليكم. قال لك جديد لو جده والبالي لا تفرط فيه. مجيدلات قدام وعاد بداو كيحياو. شو هاد القفيل هذا عرفتي فوقاش خدمته؟ والناس عاد تجي تسول عليه، كيقول لك خدم لي داك القفوله القدام اللي كنا تنخدمو. نسميوه قفل، نسميوه الصفيحه، والقفل نسميوه قليبات. ها شو كي داير الجدول هادو ديال التوب، تيتخدموا بهاد الطريقة هادي. ها يعني الحاجة القديمة كترجع. السلام عليكم، تهلاو في راسكم. نوريكم الشكيلات، اللي بغى يبدل الشكيلات ويخدم شكيلات اخرين ماشي عيب. السلام عليكم. ها واحد الزواويقات يمكن لكم ديروهم في المجدول ديال الثوب، يمكن لكم ديروهم في المضمه، فهمتيني، ديال الثوب، مضمه ديال الحرير، اللي بغيتو. هادو زواويقات ناضيين، شتيهم كيخدموا لكلشي. ها شتي كي كيجيو في المضمه احسن من داك البروشه ديال الحديد، ولا يجي داكشي سلام. شتيهم هادو كلهم راهم تنعلمهم في القناة عندي في اليوتيوب وفي الفيسبوك، فهمنا. مرحبا بكم. كنشارك معكم حويجات وصافي، فهمتيني. يبغى يتعلم، راه كاين الناس محتاجين لهذا الشيء الصراحة، قسم بالله الا محتاجين لهاد الناس. عرفتي شي ناس كيلقاو القناة ديالي تيبقاو يشكروا ويجي زعما. السلام عليكم.